بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. حبايبي واخواتي في الله، عاملين ايه؟ النهارده هنعمل مع بعض اكله بسيطه وسهله كده وجميله جدا، هتعجبكم ان شاء الله ويا رب تنول اعجابكم. هي الاكله ديت شبه الكبسه كده بالظبط، بس فيها تكات كده جميله ومزودين فيها شويه حاجات، وان شاء الله تنول اعجابكم. تابعوني لاخر الفيديو وما تنسونيش في الاشتراك واللايك عشان يوصلكم كل جديد وتفعلوا الجرس. الاكل ديت عباره عن لحمه وعن خضار، عن رز بسمتي. بس هي الاكله دي اساسها ليبي. الاكله ديت ليبيه، وهي اساس الاكله دي اسمها المبوخه، فمحدش يعلق على الاسم يعني. فهي الاكله ديت جميله جدا، عباره عن لحمه وخضار ورز، والتوابل بتاعتها ملح وفلفل وتوابل لحمه، قرفه، ورق لورا، حبهان. وهنبدأ مع بعض كده الخطوات، وتابعونا لاخر الفيديو ان شاء الله. دلوقتي حطينا الحله وحطينا فيها الزيت. انت بقى حابه تحطي زيت، حابه تحطي سمنه، حابه تحطي زيت على سمنه، ده اختياري اللي يعجبك. هننزل بالبصل. البصل متقطع، مش شرط ان انت تقطعيه صغير، كده كده الخضار معانا كبير شويه. بسم الله. يا دوبك كده البصله هتدبل معانا، وهننزل باللحمه نديها تشويحه كده حلوه، وننزل بعد كده بالتوابل. وتابعوني كده ما خليكم معايا كده في الفيديو ونشوف الخطوات مع بعض ان شاء الله. والوالدي البصله اللي اتبلت معانا، هننزل باللحمه. بسم الله. هنحط بقى على ما اللحمه تتشوح كده معانا، هننزل بقى ان شاء الله ننزل بالتوابل. بس انا مش هحط الملح دلوقتي، نخلي الملح كده شويه لما نخش خلاص في السوا، وننزل بس نسيبها كده تاخد تشويحه، وبعد كده ننزل عليها بالتوابل ان شاء الله. دلوقتي هي اتشوحت معانا، هننزل بقى عليها بالتوابل. زي ما قلنا التوابل معلقه كركم كبيره، ومعلقه فلفل اسمر، معلقه توابل بتاعت لحمه، وعود قرفه، وورقتين لورا، وحبيتين حبهان. بسم الله. هنقلبهم كده كويس شويه. زي ما قلنا مش هنحط الملح دلوقتي، هنسيب كده هنسيبه شويه. واحنا ممكن كمان نحط يعني حوالي كده ربع معلقه سكر، علشان علشان اللحمه بس تستوي معانا كده على طول. بسم الله. حوالي ربع من المعلقه كده، حاجه بسيطه خالص. وبرده نقلبها تقلبتين كده برده، تاخد بس التوابل كده مع بعضيها، وننزل بقى بالطماطم ان شاء الله. كده هي اتشوحت برده بالتوابل بتاعتها. بس والله يعني مش قادره اقول لكم بقى الريحه. انا بص دلوقتي الاقي الجيران اصلا بتخبط عليا. بس بألف انا نشوفها طبعا. هننزل عليها بالطماطم. بسم الله. وهننزل عليها كمان بمعلقتين من معجون الصلصه، وهنقلب كله كده ببعضه، وان شاء الله بقى كده هتستوي معانا على طول. واحنا مش مش هننزل الخضار دلوقتي، احنا بس هي تاخد غلوتين 3. وقبل ما تخش في السوا هنزل بالجزر، لان الجزر بياخد سوا كده شويه الاول، فانا هنزل بالجزر الاول، بعد كده انزل بالكوسه وبالبطاطس. وانا حاطه لها قرن فلفل ده سبايسي، عايزاه خير، مش عايزاه يبقى خلاص ده اختياري يعني. فهننزل كده بقى بيهم، بس تغلي كده شويه. وعلى فكره ديت حصريا في مطبخ ام حمزه، الاكله ديت هتعجبكم جدا. دلوقتي حطينا الحله وحطينا فيها معلقتين من الزيت على حته سمنه بلدي، ونسيحهم كده. وهننزل بالتوابل على بتاعه الرز. التوابل هنحط نص عود قرفه، على ورقتين لورا، وحبه ملح، حبه فلفل صغننين خالص، ونص معلقه فلفل. هننزل بيهم.
يا جماعه مش قادره اقول لكم بقى الريحه يعني ما شاء الله جايه اخر النور يعني. يبقى كده احنا معانا 3 كوبايات بسمتي عليها من الميه. بسم الله. طبعا احنا نحكيه بتاع يعني كده من ربع ساعه. هنقلبه بقى كده في التوابل بتاعته وهننزل عليه بالميه. بس هنا بقى التكايه بقى الجميله بتاعتنا بقى ايه؟ الصلصه والتسبيكه بتاعت اللحمه انا اخدت منها حوالي كوبايه من الصلصه نفسها، عشان دي هحطها على الرز، عشان انا عايزه الرز يبقى مدي لون احمر كده بطعم التسبيكه دي، عشان انا مش عامله كبسه. الكبسه بتبقى الكل على بعضه، اللحمه مع الرز او الفراخ، بس انا حطاها دي لوحدها ودي لوحدها، فانا عايزه الرز ياخد نفس الطعم بتاع الحاجه ديت، فهنزل بكوبايه من الصلصه. دولت بقى ال3 كوبايات رز المفروض عليهم 6 كوبايات ميه، كل كوبايه من الرز كوبايتين، بس انا حاطه كوبايتين بس من الميه، حاطه 5 كوبايات من الميه علشان هنزل بقيمه كوبايه من الصلصه اللي قلنا عليها، يعني ده مقدار كوبايه من الصلصه. بسم الله. انا عايزه الرز بقى باللون الحلو الجميل دوت، ان شاء الله كده ايه نشرب بقى مع بعض كده ونشوف برضه نستوي مع بعض. حبايبي بقى هننزل ببقيه الخضار اللي معانا. بسم الله. طبعا الكوسه والبطاطس والكلام دوت احنا مقطعينه كده كبير شويه، هي يعني الطريقه ان الحاجه بتبقى ايه كبيره كده شويه، وعلى الاكل بقى كده وانت بتاكليه قطعي بقى كده براحتك. كده هنزودها بس كده شويه ميه، وكده هتغلي معانا غلوه كده حلوه، ومجرد ما الخضار اللي احنا حاطينه دوت يستوي كده تبقى تمام. هنزود بس كده شويه ميه مغليه كده من الكتف. بسم الله. وبكده تبقى تمام معانا وزي الفل ان شاء الله. واستنونا بقى عشان ايه نغرف كده الاكل مع بعض وتدونا كده رايكم، وان شاء الله تنول اعجابكم. وما تنسوناش في الاشتراك وتفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل جديد، وان شاء الله تعجبكم ونول اعجابكم. ما تنسونيش في اللايك. وبكده حبايبي يبقى الطبق جاهز معانا وغرفناه بالشكل دوت. احنا بنحط الرز وبنحط فيه الخضار، ومش قادره اقول لكم بقى الرز طالع مفلفل وجميل ازاي، واللحمه ما شاء الله يعني حاجه كده ايه، يعني حاجه مشبعه وحاجه كده جميله جدا، وان شاء الله تنول اعجابكم. وانا بس من علشان بس الامانه انا وانا بعمل الرز حطيت واحده ماجي ونسيت ان انا اقدمها لكم مع التوابل، وان شاء الله ينول اعجابكم. وما تنسونيش بقى في الاشتراك وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد، واللايك. وسبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك.